السلام عليكم مشاهدين الافاضل. اليوم جبت لكم وصفه ضد البرد والسعال. وصفه سهله و يعني المكونات ديالها متوفرين في اي بيت. هاد الوصفه ياكلوها الناس الكبار، ياكلوها الدراري الصغار، ياكلوها العيالات الحوامل وكذلك المرضعات، يعني ما عندها حتى شي ضرر لا على الكبير ولا الصغير ولا الحوامل ولا المرضعات. المهم المكونات ديالها شريحه اليابسه، ديك شريحه الكحله والثومه الحمراء والزيت العود. هاد ثلاثه المكونات فقط اللي في هاد الوصفه. المهم كناخذوا الشريحه كنغسلوها مزيان حيث منها لا فيها شي تراب وداكشي. كنحيدوا ليها النباته وكيبان لكم واحد الرويس خارج فيها قاصح، كنحيدوه نزولوه. كناخذوا الثومه، 2 كركوبات ديال الثومه كبار حمرين. كنقيوهم كيف ما كيبان لكم في الفيديو وكنديروهم في كسكاس. كنردوا الكسكاس على البرمه ونردوه على البوطه تقريبا واحد نص ساعه حتى ساعه الا ربع على نار مهيله. ملي كنردوهم كنغطيوهم بواحد البلاستيكه باش هذاك البخار يتزمت عليهم، يعني باش يطيبوا مزيان، وكذلك يعني يتزمتوا مزيان، يعني باش حتى الفوائد ديالهم ما تطيرش. كتبقى مجموعه كيف ما كيبان لكم هكا في الفيديو. المهم من بعد واحد ساعه الا ربع تقريبا كنخليوهم فوق نار مهيله. ملي كنحسوا بهم هكا طابوا مره كنجيو نطلعوا عليهم، وبيان سور تكونوا البرمه يكون فيها الماء الكافي اللي غيطيبهم في هذيك الساعه الا ربع. يعني ما ديروش الماء قليل، ديروا شويه وافي باش يخليها طيب في هذه المده، يعني ساعه الا ربع حتى لساعه كاع ماشي مشكل، باش المكونات طيب مزيان. هنا كيف ما كتشوفوا راه غيبان لكم ان المكونات طابوا على البخار كيف ما كيبان لكم، حتى كتشوفوا نيت الشريحه راه تلقات الماء ديالها هكا، كيكونوا طابوا مزيان وواجدين للمرحله الثانيه. من بعد ما يطيبوا طبعا خلوهم واحد شويه على ما يدفاو، يعني احنا غنطحنوهم في مولينيكس، يعني ما يكونوش سخان بزاف. خلوهم يبردوا واحد شويه تقريبا واحد ربع ساعه بحال هكاك. نديروهم في الكاس ديال مولينيكس. غنزيدوا عليهم كاس كبير ديال زيت العود، زيت البلديه، كاس كبير تقريبا. الزيت يكون طالع، يعني مدرج المكونين، يعني الزيت يكون وافي معاهم، حيت في الطحين شويه كتطحن ثقيله. دونك انا في هاد رابعه ديال التشريحه مع 2 كركوبات ديال الثومه قدني فيهم كاس كبير ديال الزيت البلديه. ملي كنزيدوا عليهم الزيت البلديه بحال هكا كنطحنوهم. وهنايا في الطحين كيبداو يطحنوا غير بشوي بشوي، حيت عاقدين، حيت كيكون الخليط شويه ثقيل. هكا نبداو نطحنوهم. ها هما كيتخلطوا كيطحنوا، كيبدا يطحن بشوي بشوي، حيت المكونات شويه كتكون شويه ثقيله، حتى كيشد وكيطحن مزيان كيف ما كتشوفوا هنايا في الفيديو. هاد الوصفه كيف ما قلت لكم رائعه جدا للسعال ولنزلات البرد، ورائعه جدا كذلك للناس الكبار والدراري الصغار والحوامل والمرضعات. المكونات ديالها راكم عارفين مذكورين في القرآن الكريم، يعني كلهم فوائد، ما فيهم حتى شي اضرار. هكا ملي نطحنوهم راه الزيت كيبان لكم انه طالع الفوق، ولكن ملي كنطحنوهم وكنحيدوهم من على مولينيكس راه غيتخلط مزيان. كيف ما كيبان لكم دابا راه كيولي بحال سلو، ولكن راه شريحه، يعني كيف ما غتبان لكم دابا راه كتكون ميدمه، يعني كتكون خفيفه، ماشي
ما فيهم لا دقيق لا والو. المكونات 3 فقط، يعني الشريحة اليابسة والثومة والزيت العود. وممكن اننا ناكلوها يعني بلا ما يكون الله يحفظ لا مرض لا والو، يعني هي صحية مزيانة. ناكلو بحال هكا معلقة صغيرة كل نهار، راه مزيانة، كتقوي المناعة، كتعالج السعال، كتعالج نزلات البرد، وهي مفيدة جدا وكتقوي المناعة، يعني كتقوي المناعة مزيان سواء الكبار ولا الصغار. هنايا كملنا الوصفة ديالنا، كتخرج لنا بحال هكا يعني الخليط حبذا لو درناه في قرعة تاع الزاج، يعني ما نديروش في بلاستيك، نديروه في شي قرعة ديال الزاج باش تبقى الفوائد ديالو مزيانة. وهنايا بالصحة والراحة، وها هي الوصفة ديالكم، كنتمنى تعجبكم.